بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. You got the message? إذا عرفت الرسالة مضمونها يعني مضمونها أعطوا مجال للأخوات يكونوا في الداخل إن شاء الله. جزاكم الله خير. الأخوات أردنا أن يجلسنا بالداخل لأن بعض الأطفال بالداخل. جزاكم الله خير. Only one or two partitions. Two partitions. جزاكم الله خير. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه. عز جاره وجل ثناؤه وتقدست أسماؤه ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. كم يسعدنا والله هذا المشهد، هذا الشباب الطيب. نسأل الله أن ينفع به وأن يثبتهم على الإيمان يا رب العالمين. اللهم يا رب ثبتهم على الإيمان واجعلهم قرة عين لوالديه آمين يا رب العالمين. طبتم وطاب ممشاكم، طيب الله هذه الوجوه، وجوه آثرت أن تخطو إلى الله، آثرت أن يكتب عند الله من الذاكرين. قلوب وأبدان طيبة أرادت أن تكتب آثارها عند الله عز وجل من الذاكرين، من المصلين، من التائبين العابدين الساجدين الراكعين. اللهم اكتبنا فيهم يا رب العالمين. لما رجل كان يسكن، ونعرف والله أن بعض إخواننا نسأل الله عز وجل أن يهجرهم على ذلك، يقطعون مسافات طويلة لحضور هذه الجلسة الطيبة. اللهم اكتبها في ميزان حسناتهم يا رب العالمين. لما رجل كان على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي مسافات على قدميه، فتعاطف معه إخوانه من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، قالوا يعني لو استأجرنا لك بيتا بجوار المسجد فيهون عليك أمر الصلاة، تهون عليك أمر الطاعة، أو اشترينا لك دابة تحملك من وإلى المسجد. قال لهم والله لقد قرأت قول الله عز وجل ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. ألا تعلموا أن الله عز وجل يكتب لي هذه كثرة الخطى إلى المساجد؟ ألم تعلموا أن الله عز وجل يكتب هذه الخطوات ذهابا وإيابا في كل صلاة؟ يكتبها ويكتب أثرك، أين كنت وماذا فعلت وأين جلست ومع من كنت وماذا كنت تفعل، كل هذا ثابت. نكتب ما قدموا أي ما فعلوا، وآثارهم خطواتهم أقوالهم أفعالهم. فما جئنا جميعا إلى هنا إلا لنتلو كتاب الله ونتدارسه فيما بيننا، فنسأل الله عز وجل أن يكتب آثارنا عنده في عليين آمين يا رب العالمين.
حقيقة أردت أن أشارك معكم موضوع غاية في الأهمية هذه الليلة بإذن الله تعالى. يقول الرسول صلى الله عليه وسلم: يبصر أحدكم القذاة في عين أخيه. الواحد منا يرى القشة الصغيرة في عين أخيه وينسى الجذع في عينيه. جذع الشجرة جذع. من هذا الحديث يتبين أنه كثير من الناس يعرف كيف يعني يتعرف على أخطاء الآخرين جيد في حالة واحدة، إن كان في ذلك مدعاة للتعرف على أخطائك. لكن أن يعرف الإنسان ينتقد ويتعرف على أخطاء الناس ويأتيك بأخطاء فنية وينسى أخطاءه، هذه هي المشكلة الكبرى. هذه هي المشكلة الكبرى. حين أتعرف على خطأ فلان في الصلاة ليس من أجل أن أتصيد له خطأ، ولكن لأتعرف على أخطاء. فاكرين قصة الحسن والحسين مع الرجل الذي كان لا يحسن الوضوء؟ بكل أدب، غاية الأدب، ولم لا وهم أحفاد رسول الله صلى الله عليه وسلم، رأوا رجلا لا يحسن الوضوء، لا يحسن الوضوء. شوف في ثواني قال له: يا عم، أختلف أنا وأخي وكل منا يظن أنه يحسن الوضوء ويعتقد أن الآخر على خطأ. قال: وكيف ذا؟ توضأ لأحكم. فدخل الحسين فتوضأ فأحسن الوضوء. مين اللي علمه؟ طب ما تصلوا عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. ثم دخل الحسن بعد ذلك فتوضأ. قال له: من أنت؟ قال له: أنا الحسين. من الحسين؟ الحسين بن علي بن أبي طالب حفيد رسول الله. وأنت؟ أنا الحسن بن علي بن أبي حفاد رسول الله. من بيت النبوة خرج هذا الخلق الجميل. لقد أحسنتما وأخطأت. لقد أحسنتما. شوف الأدب، هما على حق، الرجل على خطأ، لكن شوف كيف يهدي الخطأ ويراعي في تصحيح الخطأ مشاعر الآخر. كلنا نعرف ما شاء الله عندنا علم وعندنا ذكاء وعندنا حكمة وعندنا كذا، لكن أنا أولى الناس بذلك. أعطيكم مثال بسيط. الأسبوع الماضي ولا الأسبوعين الماضيين كان في مباريات لريال مدريد وبرشلونة. الشعوب العربية في غالبها الأعم يستطيع أن يقدم لك تحليل دقيق لأخطاء ريال مدريد حتى يهزم بالأربعة، وبرشلونة حتى يهزم بالأخطاء دقيقة، ويقدم لك تحليل وافي شافي. لكن ماذا انتفعت أنا من هذا؟ أو إحنا كشعوب عربية ما موقعنا بين الدول في ممارسة الرياضة أو في كرة القدم؟ كلنا محللين وكلنا نقول: لا، ده رونالدو ده كان غلطان، المفروض كان يعملها كذا ويخليها. طب إحنا فين من هذا؟ بل والأدهى من ذلك والأمر أننا سمعنا أن أحدا من المسلمين قتل صديقه في إحدى مباريات ريال مدريد مع برشلونة، لأن واحد يشجع ريال مدريد والآخر برشلونة. لما سجل أحد الفريقين هدف قام اختلف ضرب واحد قتله. إذا نجيد انتقاد والنقد والتحليل والاستفاضة في هذا، ولكن ننسى أنفسنا. يبصر أحدكم القذاة، الشيء اللي لا يكاد يرى إلا بالكاد، يراه في عين أخيه وينسى الجذع. شوف جذع الشجرة ينساه في عينه. أولى الناس بتصحيح خطأ. ولذلك الرسول صلى الله عليه وسلم قال في حديث روي عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه: طوبى لمن شغله عيبه. ابدأ بنفسك. طوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس. لو أن لك صديقا وقال لك: والله عندي مشكلة، تديله تحليل وافي شافي لكيفية إقامة علاقة زوجية ناجحة.
هل أنا سعيد في علاقتي الزوجية؟ قد لا يكون، للأسف. نسأل الله أن يرزقنا وإياكم السعادة. كيف أقدم النصح والتحليل والنقد الرائع المبني على نظريات رائعة وأنا محروم من هذا؟ الرسول صلى الله عليه وسلم قال هذا. الله عز وجل في القرآن قال إن الله قال يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء. قالها لمين؟ لجماعة من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. وهل هناك أعظم من صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم يفهمون الحق والباطل، الطيب والخبيث، الخير والشر؟ هل في أعظم من ذلك؟ بل كانت الرسالة من الله لمن شهدوا بدرا، لمن شهدوا بدرا. لماذا؟ عارفين قصة حاطب مع المرأة اللي أرسلت إليها رسالة يحذر أقاربه وشركائه في البزنس من أن النبي صلى الله عليه وسلم يخطط لدخول مكة، إفشاء سر عسكري للرسول صلى الله عليه وسلم وهو من أهل بدر. أخطأ، لكن الرسول صلى الله عليه وسلم كيف تعامل مع هذا الخطأ؟ خطأ أظن في عرفنا خيانة عظمى فيها القتل. كيف تعامل الرسول صلى الله عليه وسلم مع ذلك؟ عمر: مرني يا رسول الله أن أضرب عنقه فقد نافق. ولم ينكر عليه أحد من الصحابة ذلك، وكلهم كانوا حب لله ثم لرسوله وللمسلمين. ما حد أنكر على عمر ما قال. لكن شوف الرحمة المهداة كيف تعامل مع الخطأ الذي ارتكبه حاطب. قال فعل. قال ولما؟ قص عليه القصة. قال وما أدراك يا عمر لعل الله قد اطلع على أهل بدر فقال لهم اعملوا ما شئتم فقد غفر الله لكم. ما تنساش كل نقطة كيف التعامل، وإن كان الخطأ كبير. هو بشر يحرص على أقاربه وأهله وماله، أمر طبيعي جدا. يخطئ، هذا هو الأصل. كل ابن آدم خطأ. لكن هل أنكر حاطب؟ اعترف وأقر أمام الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن لم يبخسه النبي صلى الله عليه وسلم ذلك الفضل الذي قدمه لله عز وجل، بل الفضل الذي قدمه لهذه الأمة، فضل الله ولرسوله. لم ينسى له ذلك. الله عز وجل خاطب المؤمنين أصحاب النبي في حادثة الإفك. قال ولولا فضل الله عليكم ورحمته لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. كل من اشترك في هذه المؤامرة كان الله عز وجل أقدر على أن يخسف بهم الأرض جميعا بفضل الله وبرحمته. عفوا عنه. بل إن الرسول صلى الله عليه وسلم أمر أبو بكر يعفو عن مصطح، وينزل القرآن ألا تحبون أن التعامل مع الأخطاء مش لازم يكون بالقسوة. وهذا في ميدان العلاقة الزوجية بين الرجل وزوجته. تخطئ زوجتك أمر طبيعي جدا، يخطئ الزوج هذا هو الأمر الطبيعي، بشر. كيف نتعامل مع الخطأ؟ ابنك قد يفضحه أبوه بين الناس، ده ولد ابنه ما يستاهلش ويطلع بره البيت. ده هو نكتة صغيرة محتاجة إلى خبراتك وصبرك وحلمك وحكمتك ودينك وتقواك. استثمر كيف تصبر وتعامل أبناء الآخرين لما تروح تزور أصدقاء بالرفق واللين وتعطي لهم نصيحة، وصديقك يشكلك يقول لك ابني يقول له لا تعالى ولا، وتجلسوا جنبك وتكون رقيق القلب معه إلى أقصى درجة، ولا تحتمل أن تمضي بعض اللحظات مع ابنك أو بنتك. فنجيد التحليل والنقد والإصلاح بين الآخرين ولا نجيد إصلاح أحوالنا. هذا جيد أن تصلح بين الناس. الله عز وجل قال لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. شيء عظيم، لكن لا تنسى نفسك ولا تحرم نفسك ولا أهلك هذا الخير. لا تحرم نفسك هذا الخير. فالله عز وجل
تعامل بالفضل والرحمة حتى مع أولئك الذين أساءوا إلى النبي صلى الله عليه وسلم وإلى أهله. الرسول صلى الله عليه وسلم جاءه رجل قال يا رسول الله هلكت. قال وما أهلكك؟ قال ظاهرت زوجتي، أي حلفت عليها أنها محرمة علي كظهر أمي. هذا كان شائع قبل الإسلام، فبعد الإسلام ما زال فيه ميراث للجاهلية. هلكت. كان الرجل إذا أراد أن يطلق زوجته لا يقول لها أنت طالق، أنت علي كظهر أمي، يعني أنت حرام علي كحرمة أمي علي، وهذا حرمه الله عز وجل. هلكت يا رسول الله، ظاهرت من زوجتي. ومش كده وبس، ده بعد ما حلف جامعها قبل الكفارة، والقرآن موجود. اسمع إلى قول الله عز وجل والذين يظاهرون من نسائهم. أولا الآية اللي قبلها قال ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. واسمع إلى قول الله عز وجل توصيف لهذا الأمر وإنهم لا يقولون منكرا من القول وزورا. شوف وصف ربنا لهذه الكلمة، كلمة. لكن يا أخي احترم هذه العلاقة التي جعلها الله عز وجل ميثاقا غليظا. احترم هذه العلاقة. طلق بلفظ الطلاق، لكن تجعلها محرمة عليه كأمة بدون سبب وبدون داعي. ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم. وصف الله عز وجل ذلك بأنه منكر وزور، وختم الله عز وجل قال وإن الله لعفو غفور. شوف بعد هذا التوصيف الضخم قال الله عز وجل وإن الله لعفو غفور، ثم قال والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قال، يعني رجع إلى عقله ورشده وإيمانه. فتحرير رقبة، اسمع، من قبل أن يتماس. قبل أي علاقة لابد من الكفارة، لابد من الكفارة. ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، اسمع، من قبل أن يتماس. طب مش قادر يصوم، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. شوف الخطوات. قبل ما يعني يقرب زوجته لابد أن يكفر. فالرجل قال أنت علي كظهر أمي وراح وعاشر زوجته. وكم من حالات يطلق الرجل زوجته مش 3 و5 10 ويقول لك أصلا أنا كنت غضبان. هو اللي يحلل، هو اللي يفتي، يصدر الفتاة. ولو صاحبه سأله يقول له يا راجل اتق الله، الله ده أنا سمع الشيخ في المسجد وقال كذا وكذا وكذا، تعاشرها وهو قد يكون واقع في الخطأ. يقول لك ولادي. طب وانت لماذا لم تتذكر أولادك وقت أن كنت سبعا أسدا؟ لماذا لم تتذكر هذا؟ يقول لك شرد الأسرة أدمرها. طب دمر الدين، دمر الدين أسهل. اللهم احفظنا يا رب واحفظ واعصمنا من الزلل يا رب آمين. فجاء الرجل أخطأ، لكن شوف الشجاعة. جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله وقعت عليها قبل أن أكفر. فما اسمع بقى إلى الكلام الرقيق يا جماعة، كيف أسلوب العلاج. اسمع إلى طبيب القلوب صلى الله عليه وسلم. قال وما حملك على ذلك؟ يرحمك الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وسلم. يرحمك الله. شوف ارتكب شيء ربنا سماه منكر وسماه زور. وماذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ وما حملك على ذلك يرحمك الله. اسمع، قال رأيت خلخالها في ضوء القمر. فهم أن النبي صلى الله عليه وسلم، شوف حتى الرجل كان كلامه رأيت خلخالها في ضوء القمر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم فلا تقربها حتى تفعل ما أمرك الله به. وما الذي أمره به؟ كفارة. رجل آخر جاء قال يا رسول الله، واحد مشكلة مع مشاكل، جاء الرجل وقال يا رسول الله هلكت.
وما أهلكك أنت كمان؟ قال وقعت على زوجتي وأنا صائم. وأنت صائم؟ فقال الرسول صلى الله عليه وسلم هل تجد رقبة تعتقها؟ قال لا. قال هل تستطيع أن تصوم شهرين متتابعين؟ قال وهل أنا ما قدرتش أمسك نفسي يوم واحد أصوم شهرين يا رسول الله؟ وهل فعلت ما فعلت إلا بسبب الصيام؟ قال فهل تجد إطعام 60 مسكينا؟ قال والله إذا مررت بالمدينة لن تجد أفقر مني يا رسول الله. قال له طيب. الرسول صلى الله عليه وسلم دخل وجاء بكيس من التمر وقال أعطيه للفقراء. الله قال والله يا رسول الله لن تجد بين لابتيها يعني بين حدود المدينة أفقر مني يا رسول الله. قال يا أخي روح أطعمه أهلك. شوف الرفق، شوف الرفق واللين من خلق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن إحنا ننصح بعض هذا أمر واجب. النصيحة سيدنا عمر حتى بعد الإسلام، وكثير منا يقول لك ورحمة أبويا ورحمة أمي، هذا حدث على عهد سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من عمر. النبي صلى الله عليه وسلم بيتكلم فعمر بيتكلم قال لا وأبي. فماذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ كلمة من حرفين ما شفتوا صح؟ تساوي اسكت وما يعني اكفف عن هذا، لا تفعل هذا مرة أخرى. شوف الرسول صلى الله عليه وسلم ما ادالوش محاضرة لو قال له انت ما انتش عايز تخلص من ولا ما. ففهم عمر هذا الكلام ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم من حلف بشيء أو من حلف بغير الله فقد أشرك. جاء رجل يوم الجمعة يتخطى رقاب الناس، وهذا من الأمور المنهي عنها يوم الجمعة، ان انت تشوف الصفوف ما فيش سبيل وتشق الصفوف أو تتخطى الرقاب، وما أكثر ما يفعل هذا، نسأل الله أن يعافينا وإياكم. فجاء رجل يتخطى رقاب الناس يوم الجمعة والنبي صلى الله عليه وسلم يخطب، فقال النبي صلى الله عليه وسلم اجلس فقد آذيت. طبعا أمر كرهه النبي صلى الله عليه وسلم وأراد أن المسألة بقى تكون موعظة، تكون موعظة للكل ينتفع بها يوم جمعة يوم مشهور. رجل آخر أكل طعاما، أحيانا كان الرسول صلى الله عليه وسلم يكون لا نقول قسوة فهو الرحمة للعالمين، ولكن أحيانا كان الأمر يحتاج بعض الحزم في بعض المواقف. واحد جلس وجالس في مجلس الرسول صلى الله عليه وسلم واكل تمام، عارفين يعني الجشاء، عارفين الجشاء اللي هو بعد الأكل كده يتقرع يعني. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال كف عنا جشاءك فإن أكثر الناس شبعا، فاكرين الحديث اللي ذكرناه بالأمس، أكثر الناس شبعا في الدنيا هم أطولهم جوعا يوم القيامة. إحنا بعض الناس يا جماعة ما زال إلى الآن يفهم إنه هذا ليس من العيب ولا من وعادي، يقول لك أمور طبيعية يفتح عفزكم الله يعني وخلاص. هذا غير مقبول. الرسول صلى الله عليه وسلم رأى ذلك فأنكره ونهى عنه. كف عنا جشاءك، شوف حتى اللفظ بيستخدمه كف عنا جشاءك، لأنه هذا دليله الوحيد أنه هذا الرجل أفرط في الطعام. وإحنا الرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبة، فإن كان لا محالة تريد يعني أن تستمتع بالطعام لا بأس، فثلث لطعامه وثلث لشرابه وثلث لنفسه، هذا أدب النبي صلى الله عليه وسلم. لكن تاخذ الثلاث أكلات وبعدين تيجي المسجد بقى تبقى عايز تنام والجشاء وشغلانة يعني. الرسول صلى الله عليه وسلم أنكر ذلك تماما. الإرشاد إلى تصحيح الخطأ. لما دخل الرسول صلى الله عليه وسلم، وأنا أقول لكم على شيء قد يقع فيه البعض الآن بدون أن يدري، وهي فرصة أن ننبه. الرسول صلى الله عليه وسلم
دخل المسجد يوما فوجد رجلا يشبك بين أصابعه. أحيانا لأنه ما فيش أسانيد للظهر وإحنا نلتمس لكم العذر، تشبيك الأصابع منهي عنه، فالرسول صلى الله عليه وسلم ألمح إليه. يعني الرسول كان كذلك أراد أنه يلفت انتباهه بطريقة لطيفة، فالرجل لم ينتبه، فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى واحد آخر لم يشبك وقال له: يا أبا خالد مثلا، يا أبا سعيد الخدري، إذا صلى أحدكم فلا يشبكن بين أصابعه فإن التشبيك من الشيطان، فإن أحدكم لا يزال في مصلاه في المسجد حتى يخرج منه. أنت في عبادة، تشبيك هذا من الشيطان. إذن الرسول صلى الله عليه وسلم أراد أن يلمح إلى خطأ قد لا يعرفه الناس، قد لا يعرفه الناس. الرسول صلى الله عليه وسلم رأى رجل ترك موضعا من أظفر لم يصله الماء في الوضوء. قال لك يا عم أظفر القدم لم يطاله الماء. فماذا قال الرسول صلى الله عليه وسلم؟ حديث مر في البخاري، قال: ارجع فأحسن وضوءك. فرجع الرجل فتوضأ ثم صلى. فجاء الرجل قال: السلام عليكم يا رسول الله، أدخل؟ يعني ممكن تشوف وضوءي؟ فأذن له النبي صلى الله عليه وآله وسلم. خروج المرأة إلى الحج مع غير ذي رحم محرم. رجل جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو في الغزو. أظن إذا قيل لكم انفروا يعني انفروا خفافا وثقالا، أمر واجب، إلا تنفروا يعذبكم. فرجل سمع نداء الحج، نداء الجهاد، فلبى. فلما جاء الخبر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن هذا الرجل زوجته تنتوي الذهاب إلى الحج، قال الرسول صلى الله عليه وسلم: ارجع فحج مع امرأته. لكن في نقطة لابد نجيب عليها ونسأل عليها. إذا تيسر الأمر للزوج أن يصحب زوجها، فإن لم يكن أبوها، فإن لم يكن أخاها، فإن لم يكن أي حد ابنها البالغ، إن لم يتيسر الأمر وعرفنا أن هذه المرأة كما قال بعض العلماء المسألة فيها خلاف فقهي، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مع غير ذي رحم، الرحم وفي رواية فوق 3. قال العلماء إنه الحج يتكلف الآن، وفي أسباب أخرى أكثر من المال، الأولاد في المدارس، والحج لا يوافق إجازة، فكيف إنه يصحب الزوج زوجته إلى الحج ويترك الأولاد؟ إذا كان في مأمن على الأولاد إنهم أحد من أقارب أصدقاء يتعهد الأولاد حتى رجوع الزوجين، لا بأس في ذلك، هذا أولى. لكن إن لم يتيسر هذا الأمر، سواء كان ماديا، الرجل حج والمرأة لم تحج وليس عندها أو ليس عنده من المال ما يكفي لرحلة أخرى ويصحب فيها زوجته، قال بعض العلماء إنه إذا خرجت المرأة في رفقة آمنة مع أناس ذاهبون جميعا إلى الحج ونأتمن هؤلاء الناس على دينها وعرضها ومالها، فلا بأس في ذلك، حتى نيسر على الناس أمر الحج. إذا كان في صعوبات مادية أو إذا كان في صعوبات لوجستية زي ما بنقولوا الأولاد في المدارس، ولا إنه يتعذر على الأولاد إنهم يعيشوا صغارا بدون أبيهم وأمهم، هذه المسألة فيها صعوبة. إذا لو ظللنا نقول طيب إمتى، لا يستحيل إن أنت يكون الحج إلا بعد كام 20 سنة تقريبا على ما يلف ويرجع للإجازة الصيفية، إذا يكون في ذلك مشقة. لكن الحديث واضح، إذا تيسر الأمر للأزواج للزوج أن يصحب زوجته في رحلة الحج، فالأولى أن يتبع كلام النبي صلى الله عليه وسلم وأن يصحب زوجته، كما أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم للرجل أن يرجع من الجهاد إلى أن يصحب زوجته في رحلة الحج، فيكون ذلك أولى وأفضل، وإلا فالله عز وجل يعفو عن ذلك. جاء رجل الرسول صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، جئت أبايعك على الهجرة. فقال له: أين أبواك؟ قال: تركتهما يبكيان.
قال ولما يبكيها؟ قال لفراقي. هجرة. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض إلا الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل أولئك هم المؤمنون حقا. تهاجر لا لشيء إلا لله، للدين، للإسلام، لنصرة دين الإسلام. هجرة. فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال ارجع إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. الرسول صلى الله عليه وسلم رأى أن ترك الآباء في هذه الحالة وهما يحتاجان إلى راعي، إلى واحد يتعهدهم بالمال والسؤال والنفقة وغير ذلك، إذا فهذا يعدل بل يفوق أجر الهجرة في سبيل الله. ارجع. شوف الفقه والفهم الدين صحيح للدين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم ارجع إليهما فأضحكهما كما أبكيتهما. إذا الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعطي البدائل. ما تقولش واحد غلط وخلاص. الرسول صلى الله عليه وسلم كان يعطي البدائل. كذلك العدل والإنصاف مع الناس. العدل والإنصاف مع الناس. الرسول صلى الله عليه وسلم دخل بيته وكان فيه جويريات، جواري، يقولن أبياتا شعرية يرثين فيها القتلى الذين قتلوا في إحدى المعارك. فمن ضمن الأبيات الشعرية اللي قالوها، وخلي بالك دائما أصحاب السلطة قد يصل الثناء عليهم، وأصحاب بقى المصالح وأصحاب القربات يفضل بقى يثني عليه بما ليس أهله، وهو وصل حكامنا إلى ما هم فيه إلا بخراب البطانة وفساد البطانة. والرسول صلى الله عليه وسلم قال ما بعث الله من نبي ولا خليفة إلا وكان له بطانتان، يعني نوع واحد من اثنين، بطانة تأمره بالمعروف وتنهاه عن المنكر وهي خير البطانة، وبطانة تأمره بالشر فمن وقي شرهم فقد وقي. هذا كلام النبي صلى الله عليه وسلم. فخلي بالك إذا كنت مدير في شركة ولا كنت رئيس وزراء ولا وزير ولا خلي بالك من الناس أصحاب المصالح، يقول لك يسمعك كلام تحب تسمعه، ودايما إحنا النفس تكره أنها تسمع النقد أو الإشارة إليها بالخطأ، نكره هذا، لكن المؤمن يحب أنه يسمع هذه الكلمة لأنه ناصح، وأنا لكم ناصح أمين. هذا الناصح الأمين يريد لك الخير وإن آذى يعني مشاعرك أحيانا، لأنه يقول لك الحق. والرسول صلى الله عليه وسلم كان يقول قل الحق ولو كان مرا. دايما النفس لا تتقبل كلمة الحق، إنما بقى الكلام المزيف والمزخرف والجميل والإطراءات نحب نسمعها، لكن في المقابل لابد نسمع باب آخر من أبواب التوجيه للخير. إن أسأت أسأت، إن أسأت أسأت، لكن مش طول الخط نقد ولا طول الوقت إطراء. لابد أنه من حين لآخر نحب نسمع الكلام الحق، كلمة الحق. فقالوا هذه الناس وهؤلاء الناس، وماذا قلنا قعدوا يقولوا شعر ثم قالوا وفينا نبي يعلم ما في غد. ايه الخطأ هنا يا جماعة؟ قل لا يعلم الغيب لا يعلم الغيب إلا الله. هل سكت النبي ولا يعني عديها مش فاهمين؟ هل قال مش فاهمين وعديها ومش مقامه؟ فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ دعوا هذه وقولوا بالذي كنتم تقولون. الكلام اللي قلته أنا موافق عليه، لكن دي لا. دعي هذه وقولي بالذي كنت تقولين. شوف النبي صلى الله عليه وسلم ما قالش قوموا من هنا خرجوا بره ده انتوا شويه كده، ما قالش هذا الكلام. اقر الحق وانكر الباطل. كلام وفينا نبي يعلم ما في غد. والله عز وجل قال يا جماعه بالمناسبه عالم الغيب فلا يظهر على غيبه احدا الا
إلا من ارتضى. صليتوا بنا على رسول الله. الله عز وجل قال في القرآن: عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول. يعني النبي صلى الله عليه وسلم قد يخبر ببعض الأمور، لكن ليس معنى ذلك إنه هو عالم الغيب. ده أمور خاصة محددة أخبر الله بها عز وجل نبيه صلى الله عليه وسلم، وليس معنى ذلك إنه القاعدة على إطلاقها إنه هو يعلم الغيب، وقد يمكن إنه يعديها بناء على هذا التفسير، لكن استوقف لماذا؟ ليصحح عقائد الناس، ليصحح عقائد الناس بهذا الجانب. لا يعلم الغيب إلا الله، لا يعلم الغيب إلا الله، وعنده من الأمور الخمسة: وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا الله. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا. هذا علم الله عز وجل. لكن وقف النبي عليه الصلاة والسلام عند هذا الأمر حتى يعلم ويؤسس: أنا لا أعلم الغيب، إنما أنا بشر مثلكم. تصحيح للخطأ. كان جماعة يقولون السلام على جبريل في الصلاة، تحيات لله والصلوات طيبات: السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا. ثم يقولون: السلام على جبريل، السلام على ميكائيل، السلام على كذا. فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ كانوا يقولون حتى السلام على الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله فإن الله هو السلام، ولكن قولوا التحيات لله والصلوات الطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وما تقولوش بقى السلام على جبريل والسلام على ميكائيل، قولوا السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، وجبريل وميكائيل ضمن الصالحين من عباد الله عز وجل. فإنكم إذا قلتم، شوف التصحيح الرائع. أنت لماذا تخص جبريل وميكائيل؟ ما هو فيه الكثير من عباد الصالحين تشملهم تلك الدعوة. لماذا تضيق واسعا؟ رحمة الله وسعت كل شيء، لماذا تخصها لفئة من الناس دون الآخرين؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فإنكم إذا قلتم السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أصابت دعاؤكم كل عبد صالح في السماء وفي الأرض. شوف الروعة، شوف الروعة. ومن عظمة النبي صلى الله عليه وسلم لما تدعي ما تدعيش لنفسك بس، ادعي لكل المسلمين. الرسول صلى الله عليه وسلم كان في دعاء كل المسلمين: اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم الكل. وقال العلماء إنه هذا أحد شروط إجابة الدعاء، إنك أنت تعم الدعاء: اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين، نجنا من الهم، اغفر لنا، اهدنا صلاتنا. أنت شفت في الصلاة بنقول بصيغة الفرد، احنا بنقول الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك من وانت لوحدك، كلنا نعبد وإياك، اهدنا الصراط المستقيم. فقالوا هذا أحد أسباب إجابة الدعاء، ألا تخص نفسك فقط، ممكن تخص وتجمع، يعني تقول اشف والدي واشف مرضانا ومرضى المسلمين، لكن لا تنسى أن تدعو لإخوانك من المسلمين. جاء بلال إلى النبي صلى الله عليه وسلم بتمر جيد، نوع جيد، فقال: من أين لك هذا؟ قال بلال: كان عندنا تمر رديء فبعت منه صاعين بصاع. ما رأيكم في هذا؟ ها؟ ربا؟ أكيد. لماذا؟ السبب نفس النوع نفس الجنس. أي طيب، لو واحد يا حاج محمود قال لك: انت السيارة بتاعتك ما شاء الله سيارة جميلة، وانا سيارتي ضعيفة شوية، فانا هستبدلها منك بس هعطيك فرق، ربا؟ او هعطيك سيارتين قديمتين وتعطيني سيارتك هذه حالتها جيدة، ايش رأيك؟ لماذا أجزت هذا ورفضت ذاك؟ هذا طعام وهذا ليس طعام. طيب جيد، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: يا جماعة، التمر بالتمر والبر بالبر والشعير بالشعير والذهب بالذهب والفضة بالفضة مثلا بمثل وسواء بسواء. تمر صاع بصاع ما فيش مشكلة، إن زاد عن ذلك ربا. إذا النبي صلى الله عليه وسلم حدد أشياء معينة.
فلما ندخل في هذه الأشياء المحددة الزيادة فيها ولو تمرتين ربا، لأنه أصناف حدد وأجناس حددها النبي صلى الله عليه وسلم. ما عدا ذلك لو أنا اديت السيارتين بتوع للحاج محمود وأعطاني السيارة الجديدة لا بأس، لأنه لم تدخل في إطار اللي قاله النبي صلى الله عليه وسلم. وضحت الفكرة؟ إذن في أشياء محددة لا يجوز فيها، لا يجوز فيها. طيب واحد عنده ذهب قديم ويريد أن يشتري ذهبا جديدا، سعر الذهب ثابت. لا على الوزن الشيء. لا انتم مش واخدين بالك في شيء آخر. المصنعية فيها أجر، يعني أنت لما بيجي يشتري منك بيوزن، المصنعية القديمة لا يحاسبك عليها، يقول لك هذا 100 جرام، الجرام بكذا بياخدها ويدفع. الجديد يقول لك الجرام بالمصنعية والخدمة والشغل اللي فيه، هو مش ذهب خام مصنع، فيضيف إليه سعر الصنع. فما رأيك في هذا؟ يعني مثلا يقول لك هتعطيني 50 جرام هعطيك 40 جرام، لأنه الفرق في التصنيع. هل هذا ربا ولا لا؟ ليه؟ المفروض يشتري منه الذهب القديم يا سلام، شايف بقى رجل التاجر؟ لأنه المفروض يقيم قيمة الذهب القديم كم تساوي بالمال، تساوي 1000 جنيه. إذا أنت مدين لي 1000 جنيه، خليه على جنب. قيم لي الذهب الجديد كم؟ 1500. إذا المطلوب مني 500، هذه 500 بالضيف الجنيه. لكن ما يقولوش خد 50 جرام واعطيني 40 جنيه، هذا ربا. هذا لما يقيم الذهب القديم لازم يقيمه قيموا قيمته المادية ويعطيه سواء أعطاه أو لم يعطيه، اتفقا معا على القيمة، لأنه لسه البزنس ما خلص. يقولوا يعطيه حقه الأول ياخده بعدين يشتري. هذا مش عايزين نتشدد يعني. لكن أنا الآن أعطيتك 50 جرام ذهب قيمتهم أصبحت كذا، قبضتهم لا بأس، ممتاز. كم قيمة الجديد؟ كذا، أضيف عليهم المبلغ وأقول تفضل. إذا أنا بعت القديم بيع واشتريت جديد بسعر مختلف ودفعت الفرق، أو لم أدفع الفرق بنفس المال اللي أنا أخذته أشتري به ذهب جديد أقل. إذا بيع أو عمليتي بيع منفصلتين، بيع وشراء، عمليتي بيع وشراء منفصلتين. لكن لو كانت عملية واحدة إذا هذا ربا. شوف إلى هذا الحد لابد أن احنا. فالرسول صلى الله عليه وسلم لما شاف بلال جاء بتمر من نوعية جديدة قال من أين أتيت بهذا؟ قال والله كان عندي صاعين من تمر من نوعية رديئة أعطيتهم لواحد وأعطاني صاعا من تمر. ذكره النبي صلى الله عليه وسلم إن المعاملات ممكن تتم ببيع منفصل، اشتري هذا بكذا واشتري هذا بكذا، لأنه لا نريد أن هذا يسود بين الناس. واحد يقول لك أنا محتاج إلى قمح وما عنديش قمح الآن، اعطيني 100 كيلو الآن أعطيك إياها 120، دخلنا في ربا. إذا مثلا شرط، مثلا بمثل وسواء بسواء في الأشياء التي ذكرها النبي صلى الله عليه وسلم على وجه التحديد. شيخ سيد، هل النبي صلى الله عليه وسلم أنكر على بلال البيع هذا؟ لا، النبي صلى الله عليه وسلم طبعا قال له لا، قال النبي صلى الله عليه وسلم قال عين الربا لا تفعل، ثم قال له إن أردت أن تشتري فبيع التمر ببيع آخر ثم اشتره. كلام واضح، النبي صلى الله عليه وسلم قال ذلك، أنكر إنكارا واضحا صريحا. قال النبي صلى الله عليه وسلم قال عين الربا لا تفعل، إن أردت أن تشتري هذا البديل فبيع التمر، بيع تمرك وخذ بمالك واشتري من هذا الآخر. إذن فالنبي صلى الله عليه وسلم قال ذلك. تفضل. لو أنه هو صاعين بتاع تمر وقومها له بالثمن قيمتها في السوق، وبعدين جاء له قيمة صاع واحد من تمر جديد. ثاني الله يخليك. صاعين من التمر الرديء. نعم. قيمته صاع واحد من الجديد. ما احنا لازم نقول لازم تكون عمليتين منفصلتين. راح يقيم له هو القديم ويدفع له ثمن. ما فيش فلوس، هي بس تمر. لا، يبيعه لآخر. يبيعه لآخر.
يبيع حتى لا يسود بين الناس. لو واحد حضر هذا البيع وشاف واحد بيعطي صاعين من تمر وأخذ صاع ربا ظاهره، إذا سيسود هذا بين الناس، يقول لك لا بأس، لقد رأيت بلالا يفعل كذا ورأيت فلانا يفعل كذا ويشيع من تقييم ما بين التبادل. لا، التقييم وحده لا يكفي، لابد أن تتم يعني عمليتين بيع منفصلتين. وضحت؟ طيب. بعض الناس يعاند في الحق، تنصحه أحيانا بتقول له والله قد أخطأت في كذا، يقول لك والله خمر، هات لي آية في القرآن تحرم بيع الخمر، هات لي آية. أنا سأصر وأنا عندي جاز ستيشن وهبيع شئت أم أبيت وأنا مقتنع بهذا، أنا لا أشرب وأنا لا أفعل حرام، أنت عايز تخرب بيتي، ده أنا لو ما بعتش ما البزنس يخسر. حديث النبي صلى الله عليه وسلم لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما هو اللي بيحب، ما انا بقول لك اللي بيحب يبرر الموقف بيقول لك لا انا هو ربنا هينزل الشريعه ناقصه، بيحاول يجد مخرج. ما هو لو يؤمن بما قال ده الرسول صلى الله عليه وسلم لعن في الخمر 10 ملعونين في الخمر، البائع والشاري والحامل والشاهد يعني والعاصي 10. في بعض الناس يعاند في الحق، واحد يأكل بشماله، فالرسول صلى الله عليه وسلم قال له كل بيمينك، مش تأدبا مع النبي صلى الله عليه وسلم يحاول، قال له لا أنا لا أستطيع، قال له لا استطعت، وكلمة لا استطعت دي يعني وبالفعل ما رفعها أبدا إلى فيه مرة، ما استطاع أن يرفع يده اليمنى أبدا إلى فيه مرة أبدا، لأنه حاول يقول والله أحاول يا رسول الله أدعو الله لي، ده أنت مع مين؟ مع رسول الله صلى الله عليه وسلم مستجاب، أنت فرصة أقول يا رسول الله ادعي لي، والله يعني أنا يصعب علي ذلك، ادعي لي يا رسول الله، إنما قال لا أستطيع، قال ما استطعت هكذا الرسول صلى الله عليه وسلم. عبد الرحمن بن عوف شكى إلى خالد، شكى عبد الرحمن بن عوف، صلين على النبي عليه الصلاة والسلام، عبد الرحمن بن عوف شكى خالد بن الوليد إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال النبي صلى الله عليه وسلم يا خالد لا تؤذي رجلا من أهل بدر، فلو أنفقت مثل أحد ذهبا لم تدرك عملهم. خالد سيف من سيوف الإسلام، من سيوف الله سلطه الله على الكفار، سيف الله، ومع ذلك يعني بس كان عنده عذر، اسمع بقى، قال يا رسول الله يقعون في يعني بيخوضوا في عرضي ويغتابوني وبيؤذوني وبيتكلموا علي فأنا آذيتهم. حتى هذا يا جماعة بنقول ما نريد أن نؤكد عليه كما بدأنا، الإنسان هو الإنسان في كل زمان ومكان، أخطاء تقع منه حتى ولو كانوا صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، لكن كيف نتعامل مع هذا الخطأ؟ هذا محور حديثي معكم. إذن خالد سيف الله آذى مين؟ عبد الرحمن بن عوف، فعبد الرحمن بكل أدب ما رد عليه، ذهب إلى مين؟ إلى الحبيب صلى الله عليه وسلم، يا رسول الله إن خالد قد أذن. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا خالد لا تؤذي رجلا من أهل بدر، فلو أنفقت مثل أحد ذهبا لم تدرك عمله. فقال خالد رضي الله عنه يا رسول الله يقعون علي يعني فأرد عليهم، فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ لا تؤذوا خالدا فإنه سيف من سيوف الله سلطه الله على الكفار. شوف التوازن، ما أخذ النبي جانب أحد على أحد، أراد أن يعني يقول يا جماعة يعني ترفقوا ببعض. رجل مر على قومه فسلم عليهم فرد عليه السلام. واحد مر على جماعة السلام عليكم، رد عليكم السلام. فلما جاوزهم، اسمع بقى ما يقع الآن بيننا، الرجل مر وسلم، رجل محترم
قال لمن حوله والله إني لأبغض هذا الرجل. ومش كده بس، اسمع، والله إني لأبغض هذا الرجل في الله. شوف بقى كلمة الله اللي احنا دايما نحشرها كده في بغض. البغض في الله يكون لمين يا جماعة؟ للكفار. وده مسلم قال السلام عليكم. فقال أهل المجلس، شوف بقى، شوف الدور اللي احنا لازم نعمله. بئس والله ما قلته في حق أخيك. كيف تقول هذا في حق أخيك يا أخي؟ وكلمة بئس للذم، يعني يذم وينكر عليه ما قال في حق أخيه. الرجل ما قال شيئا يعيبه ولا آذى أحدا ولا عرف عنه أنه رجل منافق. الرجل السلام عليكم. واحد من الناس يقول لأصحاب المجلس والله إني لأبغض هذا الرجل في الله. شوف بقى دور التصحيح. فقام واحد من إخوانه قال يا أخي بئس ما قلت والله، أما والله لننبئنه. أنت مش آذيته، والله هقول له إن أنت قلت فيه كذا وكذا. قم يا فلان فأدرك هذا الرجل فأخبره بما قال هذا الرجل في حقه. هل هذه تعتبر السؤال؟ هل هذه تعتبر من الغيبة والنميمة؟ لا، يمكن علمه. ها؟ هو بده يديله درس ويدي للي جالسين درس ما حدش ينساه حتى لا يخوض آخر في مثل ما خاض فيه. هو لم يقل سرا، إنما قاله له. أنت اللي أخطأت وتتحمل نتيجة خطأك، أنا سأخبر هذا الرجل لأنه أنا يجب. اسمع إلى قول حبيبك صلى الله عليه وسلم بعد ما تصلي عليه: من ذب أي دافع عن عرض أخيه ذب الله عن عرضه يوم القيامة. ومن رد غيبة أخيه رد الله غيبته يوم القيامة. يعني تدافع عن غيبة أخيك. في بعض الناس لا تكون فرصة أول ما يقول كلمة والله أنت صح، ده أنا أعرف عنه وأعرف عنه، ويبدأ نأكل لحم أخينا ميتا والعياذ بالله. فشوف، فانصرف الرجل الذي قيل ما فيه ما قيل بعد ما تلقى الرسالة حتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال يا رسول الله مررت بمجلس من المسلمين فيهم فلان وفلان وفلان وفلان، فسلمت عليهم فردوا السلام، فلما جاوزتهم جاءني رجل منهم فأخبرني أن فلانا ابن فلان قال والله إني لأبغض فلانا في الله، فادعوه يا رسول الله وسأله لماذا قال ذلك فيه. فدعاه الرسول صلى الله عليه وسلم فسأله عما قال فاعترف وقال قد قلت ذلك يا رسول الله. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم فلم تبغضه؟ قال أنا جاره. خلي بالك، وأنا به خبير. والله ما رأيته يصلي صلاة قط إلا المكتوبة التي يصليها البر والفاجر. شوف الحكم على الناس بالظاهر. أنا بقول لك إحنا شطار في التحليل والنقد، لكن أنا مين؟ إحنا أقل الناس معرفة بأنفسنا، أقل الناس معرفة بأنفسنا. أنا جاره يعني. طب خلي بالك، في شاهد هنا يا جماعة، في شاهد هنا، في لمحة. أنا جاره وأنا به خبير، والله ما رأيته يصلي إلا المكتوبة. في شاهد هنا لازم تستنبطوه. كيف عرف أنه لا يصلي إلا المكتوبة؟ وهو اللي بيصلي قيام الليل بيروح فين؟ هيروح في بيتهم يصلي؟ هيروح في بيت جاره يصلي؟ طب ويعرف ازاي انه بيقيم الليل ولا ما بيقيمش؟ اما انه تجسس او انه بيحكم حكم ظاهري لا يعرف عن تفاصيله شيئا. خلي بالك من هذا الكلام. انت مركز مع جارك وعمال شايفه ما بيصليش الا المكتوبه، ولو لم يصلي انت مالك انت؟ الحمد لله رجل بيصلي، والرسول صلى الله عليه وسلم يعني حرم علينا دماءنا واموالنا واعراضنا طالما نشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله ونقيم الصلاه ونصوم. خلاص انتهى الامر. لا، يقول له الصلاه اللي بيعملها مين؟ خلي بالك كمان في شيء ثاني، التي يصليها البر والفاجر. يعني يريد ان يلمح الى انه قد يكون من فجر والعياذ بالله. فقال الرجل
سله يا رسول الله. شوف المظلوم، هل رآني قط أخرت الصلاة عن وقتها؟ شوف الرجل حكيم. أو أسأت الوضوء فيها، أو لم أتمم ركوعها أو سجودها. فسأله الرسول صلى الله عليه وسلم ما تقول فيما قال؟ قال لا، ما رأيته ينقص منها شيء. طيب وماذا أيضا؟ طيب خلصنا الصلاة، أنت ظلمت في موضوع الصلاة. ظلم ولا مش ظلم يا جماعة؟ ما حدش قال ظلم. الرجل اللي اغتاب أخاه وقال والله إني لأبغضه في الله، ظالم أم مظلوم في موضوع الصلاة؟ انتوا ما تقولوش بقوة، شكلكم مش مقتنعين. ظالم. انتوا خايفين ليه؟ هيجينا. مش احنا نقول كلمة الحق، قول كلمة الحق. هذا الرجل ظلم أخاه في الحكم عليه في موضوع الصلاة. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال له وماذا أيضا؟ قال والله ما رأيته إلا يصوم الشهر الذي يصومه البر والفاجر. فقال له ما تقول فيما قال خالد؟ قال يا رسول الله هل رآني قط أفطرت في رمضان أو انتقصت من حق رمضان شيئا؟ فسأله الرسول صلى الله عليه وسلم أجب؟ قال لا. قال وماذا أيضا؟ قال والله ما رأيته يعطي سائلا قط، ولا رأيته ينفق من ماله شيء في سبيل الله إلا الزكاة التي يؤديها البر والفاجر. مصمم هو على الحكاية دي. قال فسأله يا رسول الله هل كتمت من الزكاة شيئا قط؟ اللي واضح فيه دليل واضح هنا إنه مركز قوي مع جاره وناسي نفسه، إن هو منتبه تماما إلى صلاة أخيه، إلى صيام أخيه، إلى زكاة أخيه، ومنتبه تماما. فقال سله يا رسول الله. المظلوم قال سله يا رسول الله هل كتمت من حق الله في زكاتي أو في مالي شيئا أو ماكست فيها طالبها؟ يعني لما يجي وقتها، انتوا عارفين بقى وقت دفع الزكاة، طب نأجلها شوية، طب لما أعدي البزنس ده شوية، طب لما الصفقة دي تخلص شوية، طيب ممكن أقسطها، طيب يعني. فهو الرجل بيقول اسأله يا رسول الله هل أخرتها عن وقتها أو دفعتها منقوصة أو ما طلت فيها في حق الفقراء؟ فسأله قال لا يا رسول الله. فقال له الرسول صلى الله عليه وسلم يا هذا قم إن أدري لعله خير منك، قم. شوف حكم على الناس بالظاهر، وتقيم صلاة فلان وتقيم أداء فلان، وخصوصا وإحنا ما بنحكمش إلا على اللي نعرفه. خلي بالك، واحد ما تعرفوش أنت ما تهتمش بيه، لكن في العلاقات القريبة جدا إحنا مركزين مع بعض وناسين نفسنا. طوبى، أذكركم بقول الرسول صلى الله عليه وسلم وهو جزء من الحديث، طوبى لمن شغله عيبه. عيبك أولا، نفسك أولا، ابدأ بنفسك ثم بمن تعود. طوبى لمن شغله عيبه عن عيوب الناس. رجل كان يخدم أبا بكر. طب نكمل إن شاء الله بعد الأذان بإذن الله تعالى. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. أختم بهذا الموقف ونعطيكم إن شاء الله 5 دقائق بس. أبو بكر رضي الله عنه وعمر، أبا بكر وعمر رضي الله عنهما كان في سفر مع النبي صلى الله عليه وسلم، فأوكل النبي إليهما رجلا ليقوم على أمرهما يطهو لهما الطعام حرب. فهذا الرجل أصابه التعب حتى نام ولم يهيئ لهما طعاما. لم يهيئ لمن؟ لأبي بكر ولا عمر. فلما استيقظ أبا بكر وعمر لم يجدا طعاما، فقال أحدهما لصاحبه، واحد منهم أبو بكر أو عمر، قال للآخر: إن هذا الرجل لنؤوم. ما معنى نؤوم؟ كثير النوم. فيها غلط دي؟ فيها غلط يا جماعة؟ قيسوا هذه الكلمة على كلامنا. شوفوا هذه الكلمة قيسوها على أحوالنا مع بعض وكيفية تعاملاتنا، وخصوصا في غيبة إخواننا، كيف يتعامل بعضنا مع بعض وكيف يحفظ أحدنا غيبة أخيه. قالوا هذا الرجل لنؤوم كثير. فلما استيقظ قال للرجل: اذهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقل له إن أبا بكر وعمر يقرئانك السلام ويستأدمانك، يعني يطلبون منك طعاما. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أقرئهما مني السلام وأخبرهما أنهما قد اقتدما. شوفوا يا جماعة الكلمة. فلما وصلت الرسالة الرسول صلى الله عليه وسلم يقرئكما السلام ويقول لكما أنكما قد اقتدمتما. ففزع، فما استنوش بقى، هو نبعت الرجل، ذهب فورا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، بعثنا إليك نستأدمك فقلت قد اقتدمتما، يعني أكلنا، فبأي شيء اقتدمنا يا رسول الله؟ قال: بلحم أخيكما، أكلتم لحم أخيكم والذي نفسي بيده. من اللي بيقسم؟ اللهم صل وسلم وبارك على صحبه وسلم. والذي نفسي بيده إني لأرى لحمه بين أنيابكما. في كلمة إيه يا جماعة؟ رجل نائم قال نوم. فما بالك بقى؟ شوف بقى أحمد، وشوف الكلام، وشوف الخوض. رجل قال نقوم، هو نائم. قال: يا رسول الله، استغفر لنا. قال: هو فليستغفر لكم. مين؟ اللي خضتم في حقه، اللي خضتم في حقه. هو الرسول صلى الله عليه وسلم: أنا مش صاحب الحق، اذهبا إليه واعتذرا إليه لعله يقبل اعتذاركم. هو فليستغفر لكم. نختم بهذا يا جماعة. المسألة والله جد خطيرة، مسألة إيمان أو عدم إيمان، إيمان أو عدم. ما فيش إيمان صدق
إخلاص أو غير ذلك. الله عز وجل قال اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، وكونوا مع الصادقين. جماعة جاءوا إلى الرسول صلى الله عليه وسلم وقالوا نشهد إنك لرسول الله. الله قال والله يشهد إنهم لكاذبون. المسألة مش مسألة كلام باللسان أشهد أن لا إله إلا الله رسول الله، مسألة عمل، مسألة سلوك، مسألة حفظ اللسان عن الآخرين. إن الرجل لا يتكلم بالكلمة من رضوان الله عليه، من رضوان الله عليه تبلغ به درجة أعلى درجات. وإن الرجل لا يتكلم بالكلمة من سخط الله عليه لا يلقي لها بالا يهوي بها في النار 70 خريفا. ناخذ إن شاء الله بعض الأسئلة إن شاء الله. تفضل. شيخ سيد، التعريف الشرعي للاستغاثة إن هي أن تذكر أخاك بما يكره. الرسول صلى الله عليه وسلم سئل عن ذلك. نعم. فقال لما سئل ما الغيبة قال ذكرك أخاك بما يكره. نعم. فإن ذكرته بما فيه نعم. فقد اغتبته، وإن ذكرته بما ليس فيه فقد بهته. في كل الحالات نعم. إثم. هلا أخي شو كيف؟ قيل إنه إذا كان مثلا أخاك يكره أن تذكره حتى بالخير، فذكرك له بالخير تدخلك في الاستقامة، ما تقول؟ لا، أنا لا أتفق مع هذه المقولة. أنا أقول لما الرسول صلى الله عليه وسلم قال يا رسول الله إن الرجل لا يحب أن يعمل العمل فيذكر به. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم يسأل واحد من الناس بيحب يعمل العمل، ولما يعمل العمل الناس تثني عليه خيرا، فما تقول في هذا يا رسول الله؟ قال هذه من المبشرات. هذه من المبشرات له بأنه رجل من الصالحين، لكن مش هو اللي يحث الناس على ذكرها. الرجل يفعل الخير والناس ما شاء الله في غيبته الناس تتحدث ما شاء الله، هذا الرجل ما سألناه شيئا إلا وكذا، هذا الرجل ما قصدناه في شيء إلا وكذا. فالرسول صلى الله عليه وسلم يسأل إنه بعض الناس يفعل الأعمال لا يقصد أن يثني عليه الناس خيرا فيثني عليه الناس خيرا. قال الرسول صلى الله عليه وسلم هذه من المبشرات، يعني هذا من حسن الخاتمة، وهذا من عمله الصالح والبشرى التي يبشره الله عز وجل. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم تلك عاجل بشرى المؤمن. تلك عاجل، لأن المسلم يبشر إمتى؟ عند الموت. تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا وأبشروا بالجنة. فالرسول صلى الله عليه وسلم قال هذه أيضا من المبشرات التي يعجلها الله له قبل الموت. تلك عاجل بشرى المؤمن. إن لم يحث الناس على ذلك، الرجل فعل الخير لا يقصد به إلى وجه الله فالناس أثنوا عليه خيرا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم تلك عاجل، يقبلها أو لا يقبلها الناس تتحدث بها، لأنه أيضا يعني من أسدى إليكم معروفا فكافئوه، فإن لم تستطيعوا فادعوا له. ومن قال لأخيه جزاك الله خيرا فقد أبلغ في الثناء. فإحنا لما نذكر واحد يقول جزاه الله خيرا فعل كذا وكذا وأنقذ فلان من كذا وكذا لا بأس. هو يخشى أخي، هو يخشى إنه ينقص من أجر يوم القيامة. هو بقى يعني يقول لهم يا جماعة جزاكم الله خيرا، لا تحدثوا بهذا وأنا أبتغي لذلك وجه الله عز وجل وجزاكم الله خيرا، لكن يحث الناس على ذلك. لكن لن تستطيع أن تمنع الناس عن أنهم ينشروا ويحث الناس على الخير، وهذا لا إثم فيه. لو جاء رجل يسألني عن أحوال جوار ليا في موضوع نسب، أي نسب، ولو في صفات غير طيبة أذكرها ولا أذكرها؟ والله ما تقولش وقول لعلك تجد أفضل منها، ربنا يرزقك الزوجة الصالحة الطيبة العفيفة الكذا والكذا ولا تذكر هكذا. يعني في أسلوب فيه حكمة بدون ما تقع في الغيبة والنميمة. أسلوب في حكمة أنك أنت بطريقة غير مباشرة يؤدي نفس المعنى، لعل الله عز وجل يرزقه بزوجة تكون صالحة وتكون تقيا من بيت طاهر عفيف، وانت ما كده ما اخطأ. سبحانك. نعم تفضل. إذا اختار الشخص أخيه الميت، حرمة الميت كحرمة الحي لا فرق. والرسول صلى الله عليه وسلم قال اذكروا محاسن موتاكم. الإنسان إذا مات أفضى إلى ما قدم، وهو يلقى مصيره الذي يعني مصير عمله الذي قدمه. فإذا كان في شيء طيب نذكره، ما في شيء ما يستحب ألا نذكر مساوئ الموت. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بسم الله.